ها هي سردية اصيريه، ها هي ها هي اصيريه. واش هذا هو الحل؟ واش نرجعوا للخطا اللي طحنا فيه تاني في 2020 2021؟ جات الجائحة ولينا كنشوفوا الحولي كيتباع في المجازر. من القرار ديال سيدنا هو نزيدو نحافظوا على القطيع في بلادنا باش نخلقوا واحد التنافسيه، باش ما نبقاوش نستوردوا، ماشي باش نشوفوا الاغنام كتذبح في المجازر. راه قبل القرار ديال سيدنا الغنم ما كانش كتذبح في المجازر. نعم هو مزيان الغنم تذبح في المجازر من واحد النقطة، غتقول لي باش يرخص اللحم، ايه، ولكن للحفاظ على الاغنام في بلادنا باش يتكاثروا، باش نخلقوا واحد التنافسية. يعني من القرار ديال سيدنا هو نحافظوا على القطيع في بلادنا، ولكن باش نشوفوه كيتذبح في المجازر اذا غادي نوليو نطيحوا في الخطا ديال 2021 2020 ملي جات الجائحة. والكارثه الكبرى هي ملي شفنا 2022 2023 لقينا واحد الاثمنه اللي مهولة. نقطة.